أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا بسم الله الرحمن الرحيم سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا تلاوات lagi ya. Pardon itu guys. Pardon itu. Pardon itu. Tergal. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا Enggak ada hona dici-dici. ولا تجد لسنتنا تحويلا Akan. Dah, tenang. سنة